هسه حقيقة اراء، بعدين جبت لي شاعره، طلعت الشاعره ما تكتب كلام، طلعت الشاعره شنو؟ بس سيد انت اصلا انت وصلت الشعر مال الشاهد الشمري، حتى copy paste الشاهد الشمري. لا حبيبي يا غرفتي وما اعرف شنو. يلا عبالي شاهد. هاي خرب. هسه انت خليته. لا خربت البرنامج. شباب اقول لك شكرا زيد حبيبي، بس producer حبيبي، بس اجور مال استاذ زيد عمود. طيب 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 اجور. تعال تعال طيب تعال زيد، تعال عيب هالحكايه، تعال زيد قوم زيد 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 تعال رجاء، تعال تعال تعال. شنو تشمر عليه سبحه زيد؟ هسه شنو قدام كاتب؟ تعطيهم اجور، جايك على اجور، متفق وياك على اجور انا؟ شنو تشربون السبحة انا متفق وياك على اجور؟ لا ما متفق وياي، بس دا اقول لهم انطوا اجورها وبعد لا تدفعني. okay زين؟ okay يلا بعد لا تدفعني. اي لا تمد ايدك علي هسه قدام الكادر، مديت ايدك شنو اقدر اسوي لك؟ صار له ساعة البنية تغلط عليك ما حكيت. انت كبرت راسه وانت موصيني عليها. انا موصيك عليها؟ اي والله وصيتني عليها، قلت لي دير بالك عليها. شاعره قلت لك يابا البنية دعم. وانا ايش مدريني ما انت تعرفها؟ هسه انت شو تريد؟ وانت ايش مدريني؟ شنو قاعد اقول لك كمل لقاءك تقول لهم؟ اذا اقول لهم طوي جوره خليه يطلع. اتفق على جوراني؟ لا حبيبي اسود انا اعطيك حقك وتفضل اطلع برا. بس تعال. شلون؟ تفضل اطلع برا يلا هسه. هاي خربته. اطلع برا مو؟ اي بس تعال هذا. يلا تفضل اطلع برا يلا. يلا اخوي استعجلنا ورانا برنامج. يلا ماشي. زيد بالله حكي زايد؟ لا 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 ما احكي، لا انت اخوي اشكرك، بس هو مو صوتك. انا اللي اجيتك. اي لا انت خربت برنامجي زيد. يلا okay. انت خربت برنامج. اباي قام يدفع، اباي بشرفك فنان انت؟ والله فارغ، بشرفي فارغ انت. والله تدفع بيه وتروح هيك. محترمك لهاي العالم. ها؟ انهزمت انت، هسه دفعتني ورحت شنو؟ تعال اقف قدامي احسن لي. مقفولة حبيبي. تعال طو خلصونا من عندنا. باوع شلون يخليني اضربه هسه. باوع شلون يفطرني اكتله. زيد ما اريد اكتلك زيد. وعيب هالسوالف. يلا فتحوا الباب خلينا نخلص. هذا صدق يحكي؟ فتحوا الباب يا معود خلينا نخلص منه. يا معود جسك. قوم افتح الباب، قوم قوم افتح الباب. يا اخ يا اخ الله باوع شلون يضرب باوع. قوم افتح الباب، قوم باوع ربه، قوم افتح الباب. باوع الله شلون يخليني امد ايدي عليه هسه. وين طين حديده، طين حديده فد شيء، طين حديده اضربه هسه. لك ناوشني شيء اضربه. ها انت تضربني؟ ناوشني حديده لك، لك طيني فد شيء اضربه طيني. وصل قميصي، الا اقول لك وصل قميصي. طلعوا برا خلصونا. وين الولد اللي برا؟ يلا اخوي يلا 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 تعال افتح الباب. لا لا تفتح باب، يلا يلا انت والليلق مالتك. ما اريد اشياء بس من لبسك انا. يلا اخ والله اخ باوع شلون اضرب هذا اكف. قول يلا. لك زيد اخويا، لك زيد الموضوع شنو زيد. لك زيد الكبير. ما طبيعي. تعال تعال قطعتني تقطع زيد. تعال زيود لازم الباب هو. تعال زيودي تعال. اسمها لقاء مو لوليتا وكذب والموضوع كله كذب وانت اخويا وحبيبي، بس انوه شغله. حبيبي اسف زيودي، اعتذر منك اعتذر منك زيود حبيبي قلبي، بس انوه شغله، انوه شغله حبايبي الجمهور، انه زيد من اكثر الفنانين اخلاق وادب ويتحمل، يتحمل ضغط، بس هو متفاجئ بي انه انا صديقه ودا اسوي هيك وياه. طبعا كل الحكي اللي شفته كله كذب، كله مفبرك، واللقاءات اللي طلعناها مفبركه مو بحقك، كل الناس تحبك. انا هذا الموضوع كله عادي، بس خليته تتجاوز تتجرب. الناس كلها تحبك. يعني كان متصور هذا الكلام؟ ها؟ كان تحكي؟ هذا متصور عم تستفزك وتستفزني يعني، بس كان تصورون؟ انه متفقين، اي انه تستفزنا بس متفق وياها. يا بكلت كتل الا اصلي. بس هاي الشلاقه. تصفيق لاخونا زيد.